يعطيك العافية. رح تخلص اللوحة. شبك؟ شو صار؟ معقول تكون اتضايقت لأني ساعدتك؟ مين هداك؟ مين؟ الشاب اللي اجى لهون. ليش انت امتى شفته؟ شفته من الشباك. شو جابه؟ هاد مجد من الحارة. ليش اجى وشو بده منك؟ كنا متزعلين ولهيك اجى لهون. ما تصالحي. وهو ليش ليزعلك؟ ليش؟ مخه سميك وما بيفهم، لهيك مقهورة منه كتير وما عم احكي معه. لا تحكي، هو بزعلك، لا تحاكي، وانتي لا تصالحي ولا تخليه يجي لهون، ما بدي حدا يزعلك. طيب خلص انت روق، طمن ولا تخاف علي. مجد مخه سميك بس شب منيح، هو عنيد بس قلبه طيب كتير. جوري أنا ما بدي إياه يجي على القصر، لو سمحتي. تمام خلص ما رح يجي، أصلا ماله بالعادة يزورنا. يلا تعال تعال، ما ضل شي من اللوحة، خلينا نخلصها ونعلقها على الحيط.